مساكم الله بالخير والعافية. اليوم أنا وين؟ عند أكبر متحف بألمانيا للديناصورات. هذه هي الهياكل العظمية للديناصورات قبل ملايين السنين. طبعا أنا سألته هنا المرشد السياحي إنه هل هذه الجماجم حقيقية أو هي فيك، يعني مصطنعة؟ فقال لا، هذه هي حقيقية الجماجم والهياكل العظمية، لكن شنو هم ضايفين عليها يعني شلون كأنما محنطيها زين، يعني ما باقي نفس العظم هو نفسه، لا ضايفين عليه مواد على مود يعني يبقى بصورة جيدة، يعني انه على مود يقدرون يثبتونه. شوف يعني هسه اكو بي امور حديد، هاي شوفوا هاي الحديد، هاي هم ضايفيها لان الهيكل العظمي ما يوقف، لان صار له ملايين السنين. هذا اللي افتهمته يعني منهم، يعني حقيقة هذا مرعب كلش. شوفوا حجمه، شوفوا الحجم، شوف تقريبا 6 أو 7 أمتار، أكثر والله، تقريبا 9 متر براسه. شوفوا الأقدام مالته، شوفوا هاي العظام حقيقية لديناصورات كانت عايشة قبل ملايين السنين. هذه جمجمة حقيقية لإحدى الديناصورات اللي كانت موجودة قبل ملايين السنين. شوفوا هذا، سبحان الله. هذه طبعا أيضا هذه العظام وين لاقينها؟ جايبينها هي والمواد اللي، حتى هاي الأدوات اللي مستخدميها بالحفر. هذا هو العظم، هاي عارفيها يعني بدون أي شيء، مثل ما هي هيك لقوها تمام. بعدين هنا ضافوا لها أمور على مود يقدرون يوقفوها. هذه طبعا الأبناء انقرضت كلها من النيزك اللي اجا وضرب الأرض. طبعا المتحف كلش أمور حلوة. هذه سمكة، الأسماك الرئوية كانت تعيش قبل 150 مليون سنة. تم اكتشافها عام 1870 في جنوب أفريقيا وباستراليا. هاي هنا حتى العلماء اللي مكتشفيها. هذه هي تختلف عن الأسماك اللي موجودة اليوم. هذا هو آكل النمل العملاق، محنط، كان يعيش قبل 200 مليون سنة،
وهذا الحيوان هاجر من أمريكا الشمالية لأمريكا الجنوبية. من كانت الأرض القارات ملتصقة ببعضها، مو مثل هسه بيناتهن محيطات وبحار. يعني العلم هيك يقول. هذه طبعا هذا هو نمر يختلف يعني. هذه هي السلحفاة. هذه كلها حيوانات منقرضة كانت تعيش قبل 100 مليون سنة، 150 200 مليون سنة. هذه هي الجمجمة مالته. يعني تخيلوا، شوف هذه حتى هذه أبد ما لاعبين بيها الجمجمة، بحيث حتى خالينها هذه الجامة. يعني هذه ضد الكسر، ضد الرصاص، ضد كل شيء، تمام؟ ممنوع تلمس أي شيء. شوف حجم الأنياب مالته. شوف شوف شوف، سبحان الله. راح رحلة إلى جنوب المحيط الهادئ. شنو لقى؟ هو مكتشف للحيوانات المنقرضة. لقى هذه طبعا آخر أنواع للطيور المنقرضة قبل يعني ملايين السنين. لقى بها آخر أنواع اللي هو بعد البحث سنة 1904 إلى 1928، تقريبا 24 سنة هو يبحث. لقى هذه آخر أنواع الأزواج. للأسف ما تم بعد، ما تم التكاثر. شوف حتى هذني كلهن حقيقيات، لكن محنطات حتى خالينها بهذا الجام، يعني بحيث مثبتينها بأمور بحيث يعني ما تتحرك أبد. هذه هي الطيور اللي لقاها. هنا اكو شيء كلش حلو للناس اللي تحب الأمور اللي تخص الأرض. طبعا الناس تجي تقرأ هنا المعلومات. اكو شاشة تبين لك شرح الموضوع، بس أنا أشوف كل شيء بالشاشة. هذه أحجار الصفائح التكتونية للأرض. من يكون أكو زلازل بالأرض، الأرض تبدي تطلع الموية، تنحفر. الأرض تصير بها فتحة كلش قوية، كلش عميقة، تنحفر. تطلع هذه الصخور، هذه يسمونها صخور الصفائح التكتونية لقشرة الأرض. هذه بلدان متعددة، كاتبين لك هنا البلدان مثلا من اليابان، من الصين، من اندونيسيا، من ماليزيا، من ألمانيا، وكثير دول. هذه طبعا وهذه أيضا نفس الحالة. قشرة الأرض، لكن مو القشرة اللي تشوفوها أنتم، زين، القشرات الداخلية للأرض. هذا طبعا مقاري المعلومات مالته. اني كل شيء احكي واحكي من يمي. هاي كل شيء مسجل المعلومات هنا، تشوفكم كل شيء اقراه. معلومات هنا مسجله فاقراه. مكتوب انجليزي والماني، مو يعني اشرح لكم هذا بعد مقاري المعلومات مالته شنو. بس بين يعني حصان مثل
تصير رهيبة. هذا منقرض قبل 50 مليون سنة. هذا ابنه. أكثر شيء مرعب بالعالم، تعال شوف. يقول لك الديناصورات ليش انقرضت؟ بسبب النيزك الأضخم اللي هو ضرب الأرض قبل 65 مليون سنة. انقرض كل الحيوانات تقريبا، والأغلبية اللي هي الديناصورات. هذه شنو؟ هذه هي صخور من نيازك متعددة ضربت الأرض. نيازك كبيرة، نيازك صغيرة. طبعا موجودة أشهرها هو بمتحف برلين، هذا متحف برلين التاريخي. هذه هي صخور مو من الأرض، من الفضاء. وهذا هو الحجر الأشهر. هذا هو اللي وقع بالمكسيك، يعني مو هو هذا قصدي، هذا جزء منه وقع بالمكسيك، سبب حفرة مساحتها هنا مكتوب مساحتها 180 كيلو متر. هسه يكتشفون، يعني إلى يومنا هذا يكتشفون يوميا شغلة جديدة من خلال يعني عمليات البحث. هذه طبعا حيوانات ديدان. هاي الديدان نفسيتها اللي موجودة اليوم، بس شوفوا الأحجام مالتها كلها هذه منقرضة حاليا. جمجمة لأحد الديناصورات المنقرضة. اللي يصير بالأرض بركان وينفجر بسبب الضغط الداخلي للبركان. تتناثر الصخور من تحت الأرض. هذه هي صخور البراكين، يعني الكثير براكين موجودة تحت الأرض. يقولون لحد الآن أكو 200 بركان نشط تحت الأرض موجود جوا بالصفائح التكتونية للأرض، وما أعرف أكثر من 500 أو 400، ما أعرف الرقم كيف بالضبط، بس مئات البراكين هي منفجرة بالأرض يعني خلال سنين طويلة. هذه هي، شوف هنا راسمين لك إنه هذا البركان من يطلع ينفجر يذب هاي الصخور. تقدر تباوع. شوفوا دا اشوفكم اول باول. يسمونه الياسوب، احنا عندنا نسميه الزنبور. كلش كبير، يعني حجمه قد الزنبور مال اليوم يمكن 100 مرة. يقولون هذا زغر صار حجمه هيك سبب قلة الأكسجين بالغلاف الجوي، ما أعرف هيك مكتوب. شوفوا شكله.
15 كيلوغرام. لقوه سنة 1836 بغلاف خارجي، يعني مثل الكفر بس كبير من داخل للأرض، ذايب الكفر مالته بسبب الغلاف الجوي. تخيلوا هاي القطعة، شوفوا صغيرة يعني مو كبيرة، وزنها 215 كيلو، يعني بقد دنبلة أبو ال50 مال قاعة 4 مرات ونص. تخيلوا. هذه طبعا هاي الغرفة، شوفوا الأجواء مالتها، هاي كلها تخص أمور الكواكب. وهذه الأحجار هي كلها نيازك، شوف، لكن ماخذينها من عدة دول، من أمريكا الجنوبية، المكسيك، اليابان، الصين، اندونيسيا، كل دولة يعني متعاونين هنا. الجمهورية الألمانية ويا الدول على مود انه يخلون بمتحف برلين التاريخي هذه الأحجار الثمينة طبعا، لأن هي صراحة لا تقدر بثمن. وهاي هنا خلين لك كل المعلومات. هذه خلين لك هنا الكواكب. الفيديوهات صارت طويلة، ما أعرف إذا تحبون أو لا، كتبوا لي إنه أصور لكم وأكمل لكم يعني شرح مفصل. سبحان الله سبحان الله، شو الجمال. هاي هي الطيور. هذا الطير انقرض سنة 2000. هذا هم شو، راح أسرع الفيديوهات. هذه الصقور طبعا حجمها أكبر، كل الحيوانات حجمها أكبر من يعني في يومنا الحالي أكبر، العفو أصغر، كانت يعني كلش كبيرة. شوف هذا الصقر، سبحان الله، كبير كلش كبير، تقريبا يزن 30 كيلو. هذا دائما يطلع لي بالتيك توك، صوته كلش غريب. شوف هذه الطيور هاي كلش صغيرة كلش صغيرة. هذا عام 1146 منقرض، 1146. استمتعوا، دام انه انا جاي اوفركم وياي بالمتحف، قلت ليش أنا وحدي أجي وأروح. هاي بالمباشر. أعتقد هذا اللي بصير بس يختلف. كلها تختلف، يعني مو مثل الحيوانات اللي نشوفها اليوم. وصلنا للسؤال الأهم، ايش كم بومة تعرفون بحياتكم؟ قولوا لي. شوف الطيور، سبحان الله، شوف
صغار. أنواع 1150 نوع طير موجود. اكتبوا لي بالتعليقات تحبون أكمل أو لا. أقرب هيكل عظمي للإنسان هو القرد. هذا الهيكل العظمي له لأحد القرود كبيرة الحجم المنقرضة. وهذا الهيكل العظمي الحقيقي لإنسان. هنا طبعا أشوفكم لمحة عن كل الحيوانات. طبعا هسه سألت الموظفة قلت لها إنه هذه الحيوانات بعضها منقرضة وبعضها مهدد بالانقراض. قالت لا، كل الحيوانات اللي موجودة هنا معايشة بيومنا هذا، ما عدا بعض الطيور اللي قلت لكم عليها كانت مهددة بالانقراض يعني، وحتى عازلينها بأماكن مخصصة. لكن هسه بالنسبة لهذه الحيوانات شوفوا، هذه أعتقد النعامة وهذه طيور. زين، هاي هنا هذه حشرات يعني حتى الفراشات وهيجي. هذا أيضا حشرات، ثعالب والكنغر. شوف حتى فار جريلي هذا بس يختلف بسبب حجمه. هذا هو الفهد، ميكس. هذا فهد نمر، فهد ونمر منقرض. هذا ماكو حاليا. هذا النوع من الفهود أيضا منقرض، نوع معين يعني. هذا مو فهد عادي. هذه أمور البحر. هذا نجم البحر. هاي حتى نباتات خلي لكم. هذه سحليات، زواحف، كلها زواحف، تماسيح، سلحفات. وهذه الحياية، الأفاعي. طبعا فوق خلي لكم أسماك. أسماك يعني أعتقد هذا سمك القرش. أنا صراحة ما أعرف بالأنواع. هاي الفقمة، بس هاي شلون فقمة. شوف الخفاش شلون كبير كان. شوفوا هذا زين حلو. آكل العشب، نباتات. طبعا شنو اللي كان يحتاجه حتى يحمي نفسه من باقي الحيوانات أكيد تشوفون. شوفوا هذه الحلوة الصغيرة، نايس. هذه هي الهياكل اللي هسه قلت لكم راح اشوفكم اياها. الديناصورات المفترسة اكلة اللحوم. هذه طبعا الابناء، وهذا هسه جاي للدنيا. هذه طبعا اغلبها جايبيها من الولايات المتحدة امريكا. هذا هو العملاق المفترس، احنا متعلمين عليه نسميه غودزيلا. هذا كان يعيش قبل 63
أو 65 أو 64 مليون سنة. هم هذولا اللي انقرضوا من ضرب النيزك المدمر. ما تتخيلون الحجم، حجم مرعب. يعني شوفوا صالة هاي، يعني صالة مال حديد، تخيلوا ماليها. هاي بقايا أحد الديناصورات، خلينا هو شلون لاقين العلماء المكتشفين. خلي لكم اياه. كان يبلغ وزنه تقريبا 4000 كيلوغرام. شوفوا الاهتمام بالتفاصيل، كل شيء. اكو جناح كلش كبير خاص بالاسماك المنقرضة. ما راح اشوفكم اياه هسه، خلي اشوفكم غير شيء، يحتاج لنا فيديو كامل. هذه الحشرات منقرضة سنة 1953، هاي 1935، هاي 1952. شوفوا هذه النملة، هاي سنة 1944. سبحان الله، شوف العناكب. شلون كانوا الناس يعانون من هذا الجراد، الوحدة أكبر من جف الإيد، مستحيل. ربانة شنو؟ ضفادع. يعني هنا صدق واحد يحس بالانبهار. شوف هذا يمكن نسميه احنا زي ما اعرف اسمه غزالة. هاي الحشرات اعرفها زنبور يمكن، بحيث انت هالقد ما تشوفها هنا امور خلاص يعني تتيح عليك، ما تعرف شنو هذا. يعني حيوانات ما شايفيها بحياتنا اليومية، ما شايفيها. هاي تقعد هنا تشوف، تقرأ المعلومات مالتها. يعني هسه هاي تشوفها تقول كاريبية، لكن هي شوف سمكة فضية، هاي ما تعرف شنو. وخالينها هنا بالمتحف، وحتى خالين هاي أمور. شوف هاي هنا باركود، تضغط عليه بالكاميرا يطلع لك كل المعلومات، وهاي المعلومات كاتبينها هنا. الطائر منقرض ذاك اليوم شفته باليوتيوب، هسه هم لقيته هنا سنة 1949، قبل 80 سنة تقريبا أو 75 سنة منقرض هذا الطائر. هاي حيوانات شايفينها بحياتكم؟ هاي هسه شنو هاي؟ ما تعرف.
تشوفونه عادي، بس شوفوا صالة، هذا فرس النهر، وهذه الصالة كلها هاي يمكن طولة 3 متر أو 3.5 أو 4 كبير كلش. كل شي من قرب جايبينه هنا ومهتمين بيه. شوفوا الأنياب، أنياب حقيقية 100%. مستحيل أكو هيجي غزال عملاق. شوف لازم أرجع وأتكفي الكاميرا ظالمته كلش. يعني تقريبا وزنه 1100 1200 طن. شوف هذا الثور، هذا جاموس أو ثور ما أعرف، يعني هذا الغزال أكبر منه. شوفوا كاميرا حقيقة تظلم قد الغزال الحالي يمكن فد 5 مرات. شوفوا راسه مستحيل. أيضا منقرض هذا معروف قبل، وهنا خالين المعلومات أعتقد أعرف، بس قبل مئات السنين هم. لحد الآن تقريبا خلص المتحف. بقت هذه مجموعات من الطيور والأسماك اللي ما صورتها لكم. هذا الفهد، تقريبا خلص. الشغلات المثيرة يا مطعم كلين جعت. الشغلات المثيرة بالمتحف أكثر شيء هي الديناصورات والنيازك وهاي الأمور. كانت كلش مرعبة. المعلومات اللي بيها يعني تحس يعني شيء، يعني ما أعرف، إحساس يجي يكون عندك، تحس هاي الأرض ولا شيء. نيزك يجي الكبرى شنو سوى؟ هذه الأسماك اللي قلت لكم عليها، ما يبين منها شيء، لذلك يعني ما راح أصورها. أيضا كل هاي الأنواع من الأسماك منقرضة. شوفوا يعني شوفوا آلاف، كلها أسماك منقرضة. هاي مخلصين حياتهم وسنينهم لمئات السنين كلها بالبحث عن العلم، أوكي، وجمع المعلومات على مود يبهرون العالم. حقيقة شيء حلو. إن شاء الله تكونون استمتعتوا. فريتكم وياي بمتحف برلين. إن شاء الله يا رب تكونوا استمتعتوا.
ماي جودزيلا. هاي يجيبون الأطفال هنا ويعلمونهم من هسه على كل شيء. زين